يعني اللي قرابين من واحد العين الماء. كما كتشوفوا العين الماء هي هادي، كانت ناشفه هاد العين وعاد ولا فيها من بعد هذا يعني السقوط نتاع المطر يعني الشتا، عاد ولات هاد العين ولا فيها شويه الماء. بسم الله بسم الله. كما كتشوفوا العين هي هادي والاشارات جاو قراب منها، ما بعدش بزاف، يعني بواحد 5 الامتار تقريبا. غادي نطلعوا باش نشوفوا ان شاء الله الاشارات هادو، يعني على واحد 2 صخرات، ودوك 2 صخرات راهم يعني قراب من العين، ما بعدش بزاف، كاينه 10 الامتار على الاكثر هي اللي كاينه. صخرات هما هادو، وغادي نطلعوا ونشوفوا هاد الاشارات توجيه، ربما يكونوا توجيهيين 100%، وغادي نشوفوهم ان شاء الله بسم الله. يعني كاين واحد الجورن اللي كيبان لكم من هنا، جورن الاسفل ديالو كاين واحد الاشاره على شكل جورن يعني متقون، وفي الداخل ديالو سيال وعميق. الجورن هو هذا، وكما كتشوفوا في الاسفل ديالو هنا اشاره يعني على شكل حشره كما كتبان لي انا، يعني صاعده، يعني باش تدخل ربما كيبان لي واحد السيال يعني عميق، حتى الجورن عميق، ما يدل على ان هناك يعني مغاره قريبه من هذا المكان، ربما فوق الجبل، ربما كاين شي مغاره. يعني هذا الجورن الكبير والعميق يعني يدل على الإشارة، يعني على وجود مغارة. الصخرة من الخلف ديالها كما كتشوفوا هي هذه، والصخرة الثانية هي هذه، وبجوج كيحملوا يعني إشارات مختلفة. يعني هذه فيها جورون، عدة جورون، وهاد الصخرة هذه راه سبق لها تقلبت، ربما جاو قلبوها بالكريك، لأن ما فيها أطنان، صخرة كبيرة ماشي يعني سهل باش غتقلبها. هذا الأسفل ديالها، القاع ديالها، وهذا القاع ديالها هو اللي فيه الإشارات. أما الصخرة اللي في الجانب ديالها يعني نفس الحجم تقريبا، فيها جرة حفر كما كتشوفوا هي هذه جرة حفر عميقة، وفي الرأس ديالها كاين جرن، وفي الجانب ديالها واحد الجرن تثبيت كما كتشوفوا. ربما الهدف أنا ما كنظنش غيكون أسفل الصخرة، والله أعلم. كما كتشوفوا هنا عندنا سيال على شكل ثعبان، هذا ثعبان حفر كما كتشوفوا، الراس ديالو هو هذا خارج من واحد السيال، وكيشير لنا الامام، يعني الجهه الخلفيه اللي الجهه الاخرى نتاع الصخره. غادي نهبطوا ونشوفوا يعني وراء الصخره شنو كاين. كما كتشوفوا هنا عندنا بعض الجورون، عده جورون متقونه، وهاد الجورون يعني متقاربه تقريبا، الا بغيت تكون متسلسله، جورون متقونه كما كتشوفوا. غادي نشوفوا وراء الصخره شنو كاين، بسم الله. ندوروا لوراء الصخره، كما قلنا راه العين ما كتبعدش بزاف، العين هي هذيك، يعني كاين 10 12 متر هي اللي كاينه. كما كتشوفوا هنا بانت لي هاد الصخره يعني فيها بعض الصخور مركبه، وهنا كيبان لي الزنجار كما كتشوفوه، يعني ازرق او لون اخضر كما كتشوفوه. ربما هاد الصخره شوف كيبان لي الزنجار يعني في الجانب كما كتشوفوا نتاع الصخره، وهاد الصخره مركبه كما كيبان لكم، يعني راه ماشي صخره يعني جسم واحد، كما كتشوفوها صخره مركبه. ويعني وهاد الشقوق يعني اللي ما بين الصخره الام الاصليه والصخره الاخرى كيتواجد الزنجار، يعني اللون ديالو اخضر هو هذا، وبيكوت بكثره. ربما كتواجد شي معادن، انا اظن والله اعلم، ما يقال انه يعني هذا الزنجار يعني كينتج على بعض المعادن كالنحاس. كما كتشوفوا هنا كثير بزاف الزنجار، هنا كثير بزاف، وهذا كثير بزاف في هذه الشقه يعني اللي ما بين الصخره الاصليه وجا حتى لهنا ودخل في هذا المكان هذا كله زنجار. الشق يعني الشق نتاع الصخره المركبه باينه، هي هذه مركبه صخره مركبه اللي في جانب الجرن اللي قلنا الجرن العميق، صخره مركبه.
غنمشيو للجانب الاخر نتاع الصخره. ربما عده اهداف في هذا المكان، اهداف كثيره. هذه الصخره كلها مركبه، هذه صخره كذلك ملصقه هنا او مركبه بطل الحكمه كما كيبان لكم من هنا. كلها هذه صخره يعني مركبه كما كتشوفوا. بعض الجرور العميقه ما يدل على ان هناك يعني مغاره. ما كنظنش انها تكون اسفل يعني هذه الصخره، ولكن قريبه من هذا المكان. الصخره كلها مركبه كما كتشوفوا. نقطوها من بعيد باش يبانوا لكم الصخور، يعني الحجم ديالهم كما كتشوفوا حجم كبير، حجم كبير نتاع هاد الصخور هادو. يعني وحاملين الاشارات بجوج وقرابين من العين، وغنطلعوا الفوق. ربما اظن والله اعلم كتواجد شي مغاره. يعني هاد المغاره عميقه عميقه جدا اظن والله اعلم. غادي نطلعوا نشوفوا، يعني ما قريبه ما بعيداش بزاف، يعني ما بين المكان والصخره كاين 20 متر تقريبا، 20 متر اللي كاينه. غادي نمشيو على رجلينا ما بعيداش بزاف، وغادي نشوفوا واش بالفعل كاين شي مغاره. انا سمعت واحد المغاره هنا، لان انا كنسكن في المنطقه كاينه مغاره كبيره. يعني دخلوا لها الاخوه يعني بكري قبل ما تسد، وقالوا بانها فيها كتحتوي على غرف كثيره، وفيها بعض المسامير يعني مظلمه، والدخول ديالها كتدخل على البطن ديالك. غادي نطلعوا نشوفوها ان شاء الله. ربما قريبه من هنا، يعني جات في الراس الجبل. بسم الله. وكما قالوا يعني فيها بعض الرسومات او النقوش في هذه المغاره، فيها بعض النقوش على الحائط. انا ما دخلت لهاش، علاش؟ لان ما المكان تكرفس بزاف وتسد بالعوامل الطبيعه، يعني التربه سداتو ومظلم بزاف. المغاره كما كتشوفوا هي هذيك، والاشاره كنشوفوها من هنا كما قلنا في الراس نتاع الجبل. كما كتشوفوا كما قلنا الصخرات هما هذوك. نقربوا لهم. هذا جرن كما كتشوفوا اوران، وشعلوا فيه الاخوان النار. لكن هذا الراس بقي لقيت خوه كما كتشوفوا عميق، عنده واحد المدخل الا كيبان لكم، وغادي موجه للمغاره نيشان. غادي نشوفوا شي قضيب وغادي نخشيو في ديك البلاصه، وغادي نشوفوا السلام عليكم. غادي نخشيو في ديك البلاصه وغادي نشوفوا العمق. بسم الله. العمق ديالو بسم الله. كما كتشوفوا هذا جون اوران، يعني يسبق له، يعني شعلوا فيه الاخوه العافيه. كما كتشوفوا هذا واخد يعني اتجاه كيشوف للمغاره. وكما كتشوفوا في الجانب ديالو كاين واحد كما كنقولوا جرن تثبيت على شكل يعني مربط، هو هذا. وربما يعني يسبق له تنهب، يعني ربما ما الله اعلم. المغاره هي دي كما قلنا. والصخرات اللي شفنا من قبل هما هادوك اللي كنا غادي نقربوا لهم، هما هادوك الصخرات. الا كيبان لكم راه ما كاينش شي فرق، هما هادوك الصخرات. يعني ما بعاتش بزاف، كاين واحد 20 متر تقريبا على المغاره. دابا غنقربوا من المغاره ونشوفوا شنو كاين في هذه المغاره هذه. ما غاديش ندخلوا لان ما صعيب باش تدخل لها، كما قلنا عوامل الطبيعه يعني غطاتها. يعني خصك تدخل على البطن ديالك، وربما غتمشي واحد المسافه. كما كتشوفوا الخارج تاع المغاره يعني واحد المنظر جميل. كما كتشوفوا يعني المغاره هي هذه، فهمتي؟ المغاره هي هذه، يعني فيه كما كيبان لكم. بسم الله. هي هذه المغاره هذه. قالوا الاخوه انها يعني طويله ومظلمه ومخيفه، يعني العمق ديالها مشاو يعني وما حدوش العمق ديالها ورجعوا. وفيها غرف كما قلنا. كما كتشوفوا الجانب ديالها المغاره هي هذه، يعني صخره كبيره. يعني هذه تحفر في الصخره، يعني الصخره محفور في الصخره ماشي في التراب.
كما كتشوفوا. باش غنمشيو واحد الجورن مائل قريب من هذا المكان، غنشوفوا هذا الجورن هو اللي كيهمنا. هذه مغاره اخرى كما كتشوفوا، هذه مغاره اخرى، مغاره مظلمه. بعض الجورون جورن عميق، يعني على شكل جورن البوري عميق، ما يدل ان هناك مغارات كثيره في هذا المكان هذا كما كتشوفوا. يعني كاين واحد الجورن كما قلنا، جورن مائل. حنا غنشوفوا نديروا تحليه لهذا الجورن هذا، لان ما جاو بعض الاخوه ربما حفروا في هذا المكان حفر عشوائي. اظن انه حفر عشوائي، لان ما بناو على الجورن وجو حفروا لقاو يعني واحد بصمه او اشاره تثبيت كما كتشوفوا. حفره عميقه، وعلى ما قالوا يعني مشات الحفره، يعني راه مشات في اتجاه اليمين وخرجت وغادا لجهه المغاره. راه حفروا يعني ماشي دق الحفير هذا. هما جاو بناو على هذا الجورن المائل كما قلنا. الجورن هو هذا، غنحاولوا نقبطوه من قريب. الجورن هو هذا، كيشوف الارض هذا الجورن هذا، وتحت منه كما كيبان لكم واحد البصمه او جورن تثبيت. هما جاو حفروا ربما هنا، قالوا يعني الهدف غيكون اسفل الجورن. لكن انا التحليل ديالي مختلف تحليل، وهو في حاله ما الا خشينا واحد العود او قصبه او يعني شي حاجه مستقيمه وطلقناها غتعطي الميلان، لان مائل جورن مائل ما كيشوفش مستقيم، كيشوف الارض. غنتبعوا الميلان ديالو، الميلان ديال نتاع هذا الجورن هذا كيشوف لهذا المكان هذا. يعني سبق لي درت واحد القضيه بسمها يعني واحد 10 الامتار تقريبا، كيشوف لهذا المكان هذا بالضبط، كيشوف لهذا المكان هذا. يعني القضيب اللي درت مستقيم يعني وصلني لهذا المكان. كما قلنا جورن مائل كيشوف الارض، كيشوف هذا الاتجاه بالضبط. ربما كيكون غادي يكون الهدف هذا المكان هذه المنطقه كلها، يعني منطقه اثريه كلها مغارات يعني وعده اهداف. يعني كيجيو الناس كيحفروا هنا بكل صراحه، كيجيو لكن كيرجعوا يعني كما كيقولوا يعني خاويه الوفاض، ما كاين والو، ما كاين، كيديو كيحفروا ويمشيو بحالاتهم، ما كيلقاو والو. كما كيقولوا بخف رجع بخف حنين. المهم كما كتشوفوا المغاره هي هذه، مغاره عميقه جدا كما كتشوفوها، عميقه جدا. وكما قلنا هذه المغاره هذه هي الاكبر في المنطقه. كما قلنا كتحتوي على غرف في الداخل ديالها، هذو الجوانب ديالها المغاره، وجاءت في الرأس الجبل، جات في الرأس الجبل. كاينين بعض المغارات الجانب ديالها، لكن ماشي بهذا الحجم نتاع هذه المغاره هذه الكبيره